والله ظلمني والله ما سويت. ادع عليه ادع عليه. هاي والله هذا عيب. طلعت على الله. وانت تمدحنا اليوم الاخر اللي قلت معودين عليه. ادع ارفع يديك ارفع يديك. ان شاء الله يا ربي يرجيه ان كان لنا صبعنا وانا ما جيته. اني ارقيت في بعده. تعال تستشيرني. يقولون هنا هنا اجدك. لا اشغلت بدل الله يكفيني شر الله يكفيني شر. ما عاد مقلين شيء. الحرامي دائم غبي. حرامي والله لا ربي يكشفه قسما بالله ربي يكشفه تلقى حراميه اذكياء بس ربي يكشفه ما له الا والقفطه حقته تلقاها غبيه واللي يسرقون بالحجر ذول اللي يصدمني اللي يصدمني اللي يسرق بالحجر لا لا يسرق بالعيد بالحجر بالحجر ثامر اخوي قبل قبل يمكن ست شهور او سنه مضبوط الصباح يوم الجمعه استراحتي انا باخر الشارع استراحه ثامر اخوي اخوياه باول الشارع مجمع استراحه يوم جاء انا نايم باستراحه هاك اليوم واستراحتنا بيبانها زينه مع الاخو يوم اخذنا طال عمر الا ثامر جاء قال استراحتنا سرقت الساعه عقب الجمعه راح استراحه الاستراحه مسروقه مسروق شاشه وبلاي ستيشن وما ادري ايش ما لها تبدع الكاد ويبلغون تبدع الاستراحه ويبلغون ويجون الدريات عقب الجمعه ما ادري على العصر يجون يباشرون وهذا هم وهذا هم هذا هم راحت السالفه عقب يوم مضبوط جت الأدلة الجنائية مدري الشرطة بياخذون طلع فيه شاليه جنبهم في كاميرا وبياخذون فلاش مدري بيحملون شيء من الكاميرا هذه شايفينهم بالكاميرا فيه يارس سوداء بس ما طلعت اللوحة والتصوير حق الكاميرا ما هو بواضح يا أكسان يارس سوداء عاد تحلها كم في يارس سوداء بريدة دروا إنهم يعني في احتمال كبير إنهم ما راح يقبطون اللي طلع البلاغات ذاك اليوم 19 بلاغ سرقه بذاك اليوم نفس الوقت نفس الشخص تقريبا يارس سوداء ما يدرون بس ان هذه الكاميرا طلعت هذه الجنبه ما يدرون وش اللوحه ولا يدرون شلون يجيبونه رجع هذا حق البحث مدري حق الادله الجنائيه اللي بياخذ الفلاش دق على احد من اخواني قال تعال لي عند الاستراحه يروح ياخذ فلاش يدخل يضبط واقف من عنده احمد اخوي والعسكري واقف هو يحمل كذا والله انه يعطيك اياها والله يوم العسكري ادري راح الحال العسكري يشوف الكاميرا يوم خلص والتفت بيروح سيارته معي بيزر يوم جاء بيروح السيارة يوم التفت إلا اليارس السوداء يوم مرة أثره الحرامي راجع من بكرة شاط في الاستراحة بيتفرج أنا العسكري له هو يشوفه هو وراه يلقط اللوحة ويخليه يروح ويجيبونه ويعترف بالسرقات كلهم هذا والله اللي لك بعفش يبقى لك ما شافوهم يسرقون شافوهم هم يتحاسبون يقولوا لا إله إلا الله هذيك المرة طالع إلا البر مساسكو حنا أنا والعيال تسمعون يا رب ما تخربون الجسر والله عنا يتكلمون